بخير، كي نعستو مزيان. المهم انا راه صورت لكم البارح داكشي اللي قديت عليه، مونتيت وحطيت لكم الفيديو. ما عرفتش واش هذا نحسبو اول نهار ليا في اسطنبول، لانه غندوز النهار كامل هنايا وباقي ان شاء الله ايام اخرين. Du coup فقت اليوم كنت غادي نصور معكم غير les activités اللي غادي ندير، ولكن قلت علاش لا. J'ai pris ma douche، غادي نصور معكم la skincare routine ديالي وغادي نصايب شعري. We get ready together، نوريكم شنو غادي نلبس، عاد نديكم معايا les activités اللي غادي ندير. خليكم معايا باش نوريكم شنو غادي ندير دابا. Donc قبل ما غادي نصايب شعري، اول حاجة غادي نبدا بها هي la skincare routine ديالي، باش كاع les produits اللي غادي ندير البشرة ديالي تشربهم، عاد باش نصايب شعري في داك الوقت اللي البشرة ديالي كتشرب la skincare routine ديالي وصافي. المهم الهضرة ديالي راه باقا مرتبكه، حيت غادي يكون هذا ثاني فيديو ديالي في اليوتيوب. مرحبا بيا عندكم. المهم اول حاجة غادي نبدا بها vitamine C. غنشوف هنا لانه المراية، انا ضروري من المراية. ما شنو هاد الموسيقى هادي دابا اللي طلقات ليا؟ ها انا رجعت لكم لانه درت الموسيقى background بلا copyright باش ما يطيحوش ليا الفيديو وصافي. المهم دابا j'ai appliqué ال vitamine C، كنخليوها واحد شوية في الوجه. من موراها غادي ندير هادي ديال Lancôme Hydra Zen، كتعطي واحد ال glow زوين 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 للبشره. Voilà هنا عرفتي هادي راه قلتها للبنات في انستغرام اللي متبعيني، اي حاجة كتشيط ليا من les produits كنديرها في يدي، هادشي اللي عطا الله. ودابا غادي ن appliquer la crème hydratante ديالي ديال شانيل. مازال هاد la crème هادي انا قربت تسالي لي واحد شوية، bon je vais prendre واحد شوية من هنا، ولكن واعرة الترطيب ديالها راه ما يمكنش خطير. المهم vitamine C هذيك راه ما نهضروش عليه، واحد الحاجة اللي ضروري خصك ديريها في وجهك، c'est un antioxydant واعر كيعاون على les taches et tout. Mais انا هكا la skincare routine ديالي simple، très simple، حيت انا كنت من داك النوع اللي عندي الاف ديال les produits، ندير السيروم الاول ندير السيروم الثاني ندير السيروم الثالث وندير السيروم الرابع، ونجي فيه الحبوب ونمشي نشري les produits ديال الحبوب ونبدا ندير دوك les produits، عاوتاني تيخرجوا لي les taches. عرفت بانه الحاجة اللي غادي تعالج لي ولفت واحد السيمانة قلت غادي نحبس هادشي كامل، وجهي ولا ليا بحال هكا، غير هو طالب ليا l'hydratation. Du coup مشيت عند ال dermatologue، قال لي عندي بنت قالت لي شوفي غادي نقول لك الصراحة وجهك خصو علاج، ديري ليه dermapen، ديري ليه skin booster، ولا skincare routine ديالك خليها minimaliste، ديري الحاجة اللي غادي تناسبك، ماشي ضروري كاع les produits ديال الدنيا والدين اللي خرجوا غادي تمشي تشريهم وغديريهم في وجهك، alors que c'est pas le cas pour ton visage. Ton visage خليه simple. هذا du coup انا سمعت الهضرة ديالها والصراحة في تحسن، بقى عندي les taches، درت les sessions ديالي ديال dermapen وبقى غادي نكمل. دابا غادي ندير l'écran solaire، عندي هذا ديال Centella، غندير غير شوية لانه حتى ال foundation اللي غادي ندير فيه 50 SPF، ديك الساعة غادي نوريكم غير باش ما يجيش وجهي مزعلك بزاف ب les produits وصافي. وهادشي اللي كاين. ودابا غادي نصايب شعري. ايوا دابا غادي نخبع هادشي كامل ياكو وغادي نصايب شعري. Alors انا اول حاجة غادي ندير، ما جبتش معايا les produits ديالي، غلط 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 مني. غنمشط شعري، يلاه دوشت voilà، غنمشطو مزيان وغادي نصايب شعري. شوف كاينين بزاف ديال الناس، كاينين team Dyson وكاين team non Dyson. غادي نقول لكم واحد الحاجة مهمة. انا من الناس اللي شعري دابا تتشوفوا شعري هكا راه دايرة كيراتين، انا شعري vraiment bouclé، يعني باش انا غادي نوصل لمرحلة ندير كيراتين اذا شعري bouclé بزاف. Du coup كاين اللي كيقول لك لا Dyson ما كتصايبش. مصايبش مزيان، الا شعرك ديروها غير الناس اللي شعرهم رطاب طاطا. هاد الهضرة ما كايناش. C'est vrai que ال hair wrap خاص شعرك يكون مسرح. هادي ال hair wrap، ال hair wrap خاص شعرك يكون مسرح عاد باش تقدري تخدمي بها. والا سرحتيه بزاف، يعني شفتيه بطريقة يعني اكثر من 80%، ما غاديش دير لك les boucles حتى شي حاجه. Mais عندي انايا وحده اخرى، شنو سميتها؟ Airstrait. فيها بحال كدير لك blow dry ولكن كتخلي لك شعرك هابط، كتصايب من داك الشيء رفيع. الاول مرة ملي جربتها ما حملتهاش وما صايباتش ليا شعري وكانوا خرجوا ليا les racines، وقلت لا، خصني ضروري نعاود ب la plaque. Mais دخلت كنقلب وداكشي، لقيت واحد l'astuce كيفاش تصايب ليك وتجبد ليك les racines واخا ما تكونيش دايرة كيراتين. شوفوا، دايسون واعره. واهم حاجة انه انا بعدا بالنسبة ليا كان واحد التغيير كبير على شعري، زائد انه الوحيدة اللي ما كتحرقش ليك شعرك، vraiment كتحرق ليك شعرك، لانه عندهم واحد la technique انه كيتبدل الحرارة ديالها chaque seconde ولا chaque 10 secondes ولا شي حاجه، باش الشعر ديالك ما كيتحرقش. Donc اول حاجة غادي نشف شعري بهذا الراس هذا، ومن وراها غادي نصايب بهذا ونشوف الا احتاجيت ندير des boucles هو هذاك، ما احتاجتش غادي نخليه غير هكا بال volume وصافي. المهم غادي نبدا نصايب، بقينا غادي نرجع نصايب. الشعورات شفتو كي كيجي غزال. صايبت حتى la frange، mais هزيتها الفوق لانه دابا غادي ندير الميك اب ديالي. شوف، غادي نوريكم لانه بالزربه، لانه حسيت بحال هاد التصوير ما غاديش يجي زوين. اول حاجة ها ال makeup bag ديالي، بغيت شنو طاح ليا باش تعرفوني تالفه. شوفوا، ها غنديرو هنا. شوفوا، انا راه غادي نخلي الفيديو ديالي naturel، انا راه ما غاديش نبدا نمونطي بزاف وداكشي. بغيتكم تقبلوني كيف ما انا، تقبلوا عليا، تستقبلوني كيف ما انا، يعجبكم les vidéos ديالي كيف ما انا. كما قلت لكم البارح راه c'est normal غادي نرتبك، c'est normal هذا، ولكن انا باغا نبارطاجي معكم وعندي بزاف د الحوايج ما نبارطاجي معكم. وهذا العام هذا تبارك الله ما شاء الله، هذا العام هذا غادي نسافروا فيه les destinations زوينين بزاف، والعام الجاي ان شاء الله وكاع الاعوام باذن الله. ولكن يعني المحتوى يكون زوين ونقي وباقي نجلسوا ونهضروا مع بعضياتنا وتعرفوني اكثر وتعرفوا طريقه التفكير ديالي. المهم اول حاجة déjà انا درت la skincare routine ديالي. انا في ال daily makeup ديالي ما كنديرش بزاف ال primer لانه كنوجد انا la peau ديالي بطريقة زوينه، donc ما كتخلينيش نحتاج primer. غادي ندير هاد IT Cosmetics CC cream ياكو. ومهم يلا غنتمكيش معاكم، ماشي مشكل. اصلا دغيا دغيا انا مكياجي اليومي ما كان je complique pas les choses. Voilà، قبلوا على هذا التصوير. ومرة اخرى ندير لكم حاجة احسن. غادي نبلاندي بهادي ديال سيفورا 46، زوينة كتبلاندي دغيا دغيا، شتيو ها دغيا. Je blende هكا كنطابوطي باش تجي داكشي naturel. اللون عندي هو اللون ديال وجهي، وكيزيد يتاكسيدا واحد شوية مع النهار، النهار كيدوز وهو تيزيد يتاكسيدا كيولي اللون parfait. Voilà، الا قربت بزاف حيت تيبان بحال غير راسي من هنايا، هادشي اللي كاين قبل عليا انا ندير لكم. المهم راني نصور معكم هذا. المهم درت هذا ديال IT Cosmetics، كيف ما قلت لكم فيه 50% ديال SPF، زوين واعر. دابا concealer، غادي نخلط deux concealers ولا ثلاثة غادي نشوف. اول حاجة كندير هذا ديال Hourglass، هذا اللون اللي عندي لون مغلوق، so كنديرو هنا الوسط ديال العين و camoufler ياكو. غادي نخبيه comme ça كنخلي كلشي. في بلاصتو. من موراها غادي ندير هذا ديال Guerlain terracotta، اللون فتح منه vraiment واحد شويه، هو اللي غادي ندير القدام وهنا، voilà، وفي الاخر ديال العين je blende كلشي مع بعضياتو. هذا مكياج ديال النهار. البنات، عرفتي انا ما تنحملش داك في النهار والضو ديال سيدي ربي وديك هنايا هاد البلاصة هكا بيضه، راه ما تيجيش زوين، والله ما تيجي زوين، à part الا كنتي غادا لشي بلاصة intérieure، عندك un événement فيه تصاور فيه هذا، OK، je te comprends، mais ملي كديري ديك البيوضيه هنا وهنا داك القهوي، زعما راه دايرة contour وداك الحناك، مالكم مالكم على حالتكم بشويه. المهم انا ماشي شغلي في الناس، انا اش دخلني اصلا؟ كل واحد يدير اللي بغا. Normalement ملي كنبغي داك l'effet بيض بزاف كندير هذا touche d'éclat ديال Yves Saint Laurent، خفيف ظريف، كيعطيك ديك la touche كي corriger le teint بلا ما كيدير لك ديك البيوضيه وهذا. Donc voilà، دابا غادي ندوز غادي نفيكسي هادشي اللي درت. عندي هادي ديال Christian Dior، sorry، هادي ديال Christian Dior زوينه، خفيفه، ما كتحيدش لك le glow، ولكن صافي تخلي لك الوجه ديالك زويون بلا ما تتحيد داك ال glow الطبيعي اللي عندك، ولا اللي تيعطيك الميك اب على حساب. Voilà، كنزيد واحد شوية هنا في البلاصة حيت عندي تتزيد لي بزاف. انا البشرة ديالي mixte، ماشي دهنية ولكن mixte. مثلا ولا مع تيدوز النهار والمكياج حتى هو كيتوكسيدا. Normalement ملي تنكون غادي ندير الميك اب ديال الليل كنبدا اول حاجة بعيني والحجبان et tout، ديال les événements، les soirées هذا، كنبداو بالحجبان والعينين. دابا puisque غير ديال النهار ماشي مشكل. انا نتي با ما خديتش ال brush ديال ويلي، ما جبتش معايا ال brush ديال ال bronzer. شنو ندير دابا؟ نديرها بهادي، عندي ما ندير، غنديرها بهادي. ندير bronzer ديال Too Faced Dark Chocolate، واعر واعر، فيه ريحه ديال الشوكولا كيحمق. Voilà، حتى ديك la touche ديال هكا، voilà، شوية مكثروش بزاف. Et je mets aussi في هاد البلاصة ديال العين، كتعجبني ندير فيها وهنا. Voilà، rapide. هذا حنا عاد غنبقاو دابا. Donc غادي ندير blush. عندي هاد ال blush هذا جديد يلاه خديتو ديال فالنتينو، عندي هذا ديال Dior. Donc غادي نبدا بديال Dior parce que مولفاه، عارفه كيفاش داير. ال blush كنديرو انا غير في هاد البلاصة هادي، voilà، شتي غادي يبان لكم بزاف mais كنبلانديه. Voilà، هادي احسن وحده. عرفتي هاد اللون هذا ديال ديور كيجي مع كاع الالوان ديال البشره، لانه جربته ملي كنت في المغرب، كنت درت make up ل ma cousine، درت make up لخالتي وتخدمت بهم بهادو، alors que خالتي بيضاء، cousine سميمره، كيجي واعر. Oui، خديت هذا ديال فالنتينو حيت كنشوف داك l'effet rose، packaging شحال زوين بعدا، تيحمق. عرفتي واحد le rose كيبان، شفتيه تا يحمق، تيجي بال brush ديالو، ويتي ويتي ويتي، شوف شوف، cute. غادي نجرب هادشي، نفضو حيت خايفه. I like it. عرفتي داك le rose اللي كنت كنقلب عليه نيت كيجي فنين، تعطيك داك l'effet بحال مونيكا باربي، ولكن انا راه هادشي كامل غنبلانديه، impossible نخرج بحال هكا. كل طريقته في المكياج. Voilà، غادي نخفف شويه، même si انا في المراية راه ما تيبانش ليا بزاف، je pense que نتوما نتوما ما غيبانش ليكم بزاف. Et دابا غادي نصايب les sourcils. اول حاجة نمشط حجباني، عندي هذا ديال Benefit، mais je pense que ما غادي نخدم ديال Anastasia Beverly Hills حيت يعجبني في l'application ديالو، كتعجبني صراحه. Voilà، هذا عندي brow medium brow. نصايب حجباني، ما عرفتش يبان لكم بانش ليكم. انا حجباني راه vraiment هادي واقيلا هي الحاجة الوحيدة اللي باقي ما تعطاتنيش في الميك اب، هي دوك الحجبان اللي تيديروهم، تيبقاو يمشطوا شعره بشعره و تيرسموا شعره بشعره بال feutre وداكشي. mais واحد النهار درتها، جيت تنضحك، مشيت لسميتو الصالون، un salon russe، عرفتي البنات تيخدموا داكشي واعر زعما هذا. ايوا مشيت قلت لها ديري ليا ما تيديروا داك ال brow lamination، نشوف كي غيجيني. جيت كي الجن، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمام كرمكم الله، ما جاش معايا، جيت كنبان بحال باغا ندابز، ما عملتوش. ايوا قالت لي البنت اللي تطيب لي الضفار، قالت لي لا راه ما صايباتش لك مزيان، راه يقدر يجيك حسن هكا، غير عاودي جربي. ايوا ما عاودتش جربت. اما داك microblading وداك tatouage وداكشي impossible، انا مستحيل. واخا زعما حجباني خفيف ولكن واخا هكاك اي كانت. صافي ها شتيو دغيا دغيا عمرتهم وصافي، والله يعمل العونات. كنمشطهم باش ما تيبقاش يبان زعما شي خط الا ما هواش وصافي. اذا تكون هذا le soir، ايوا الا معروضة ولا شي حاجه، طبعا تنقي وتقادي بشوية عليك وهذا. المهم هذيك الغاده، شوف هاد الشيء تحمقاتني، ندير شوية هنايا. voilà كل حاجة بلاصتها. اي العينين je pense que ما غاديش ندير شي حاجة كبيره. OK غادي نخدم بهاد la palette هادي الصغيرة ديال شانيل، فيها هاد les couleurs، تشوفوا فيها هاد les couleurs marron وهذا ترابيين كما تيقولوا ليهم. غادي نخدم بهاد ال brush، لا غنخدم بهادي كبيبره، غناخذ ال brown. شتي نشوفوا الفرق ما بين دغيا دغيا داكشي. الا حنا عاد نبقاو voilà. اصلا انا معطلة، كان خصنا نخرجوا قبيلة، عندنا une activité مبوكينها مع 12، وانا راه من 8:30 ديال الصباح وانا كندور ما كندير حتى شي حاجة. دابا غادي ندير فوق عينيا، خديت حتى هذه ديال Tarte Glow Wardrobe palette ديال highlighters. ناري شحال تتحمق، ناري شحال تتحمق، ناري شحال تتحمق. ولا la pigmentation ما يمكنش. شوف les couleurs تيحمق هادشي. هانتوما على الاشهارات هذا اشهارات بالتركيه، حيت دايرة زعما موسيقى. صافي بلاش عليا حتى هادشي. دابا غادي نخدم بهادي puisque درت le marron et tout، غادي نبقى في le même ton. غادي ندير هاد ال marron هذا، ما عرفتش نديرو بيدي ولا نديرو، غنجرب بيدي بعدا، ناخذ غير شوية. فن كيحمق، هادشي جا خفيف على العين. الله I like it. voilà عرفتي تيبان بحال ما دايراش. انا راه هذا هو اللي كيعجبني، ما تنحملش نبان بالالوان الفاقعه في النهار. voilà دابا غادي ناخذ brush صغيرة وغادي ناخذ هاد الذهبي مع البيض، غنديرهم هنايا في الدميعه د العين. voilà غناخذ هاد البيض هذا حتى هو واحد شوية، غادي نصايب به هاد ال corner ديال الحجبان. voilà and now غناخذ هاد ال brush هادي، غناخذ هاد الذهيبي هذا وغادي نميكسيه مع شوية ديال ال rose. واو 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 واو، ما عرفتش واش تيبان ليكم، je pense pas غادي يبان ليكم، ولكن راه نقيطه، راها نقيطه. Voilà، كيعجبني هكا ن tapoter فوق ال highlighter بيدي. علاش؟ لانه الا عندك la peau فيها بحال شوية la texture، ملي كت tapoter كيت blenda احسن. Voilà، maquillage simple مالنا. Et mascara، mascara جبت هادي وحده عندي، هادي ديال Chanel Allure، Noir Allure، basique. Voilà، انا normalement كندير الشفار silk lashes ديال الحرير، mais كنديرهم شهر ايه وهما تيبقاو لي اكثر من شهر. Normalement تنديرهم un mois oui، un mois non، un mois oui، un mois non. تنخلي شفيراتي يرتاحوا وتنعاود نديرهم، تيجوني زوينين، ما تنحتاجش ندير mascara، mais كنخلي شفاري يرتاحوا باش ما يطيحوش ليا. واخا هادوك ال silk lashes كيجيو خفاف على العين، ما تيتقلوش et tout، ولكن اي حاجة ماشي ديالك، ما خلقهاش فيك سيدي ربي، فيها الضرر، الضفار، اي حاجة اي حاجه. Voilà، دايرين. ايوا هادشي اللي كاين دابا. انا ساليت الميك اب ديالي. غادي معجبنيش بزاف هنا. Voilà، واقيلا غندير لكم موسيقى في هذا الفيديو حيت جيت حسيت براسي بحال كنهضر بوحدي، ولا غير احساس هذا. قولوا لي بان احاسيسي غير صحيحه. Donc اليوم بما انه اللبسه ديالي اللي غادي نوريكم simple، وانا les اخوان كيف نكتبوا سحموته مسافرة مع راساتي، هادشي ما غنقدرش نديرو في البلاصة فين ساكنة انا، لانه c'est كنحس بانه ماشي ملائم للبلاصه فين انا ساكنه. دابا انا في تركيا، nobody will judge me. غادي ندير هاد العكار هذا، ما حتى نلبسو كلشي حيت غادي نخاف يطبع ليا شي حاجه. Donc غادي ندير هاد العكاكير ديال MAC، شنو سميتو، سين ذنب، très foncé، ولكن هادشي اللي عطانا. انا غادي نجمع ميك اب ديالي، نخلي كلشي organisé. حاجة مهمه، setting spray، هادي ديال Fenty Beauty الصغيرة ديالها. ما كنشريش انا في setting spray، ما كنشريش الكبيره، تعجبني الصغيورين، تتهزيهم معاك فين ما مشيتي وتيبقاو ليك سنين ومنين. لا ماشي سنين ومنين، ولكن زعما تيبقاو. ايوا واجي نشو دابا باش نشوف هاد الوجه. ايوا صافي، دابا خليكم معايا، غادي نوريكم شنو غادي نلبس ويلاه نخرجوا. راه حنا معطلين، باقي خصني نفطر، نشرب القهوة ديالي. J'ai pris mon premier café، ولكن دابا خصني نشرب القهوة الثانية ديالي وعاد نمشيو l'activité باش ما يطلعش ليا الدم. يلا خليكم معايا. المهم غادي نوريكم شنو غادي نلبس اليوم. عندي هاد تريكو، المهم راه غادي ندير عرفتي، ومن التحت غادي نلبس sous-vêtements، نلبس داكشي من التحت، غادي نلبس هاد التريكو هذا 100% كاشمير سخيخن. هو تيبان لكم خفيف ولكن راكم عارفين كاشمير تيسخن بزاف. اي غادي نلبس معاه هاد السريويل هذا ديال Zara. Voilà، كيجي لاصق من التحت، كيجي الرجلين ديالو flare، ولكن غادي ندير معاه des bottes وكبيبات. ما قلت لكم معايا تنوريكم final look.